اجي تشوف واحد شفار سطوح، اجي حصل واحد حصة ديال الكلاب. وجاي وجهو باين بحال داخل القيصرية. شوف كيدور زعما ما شافو حتى شي واحد. السيد كيدور يعزل ويتخير ويشوف واش هادي مزيانة ولا لا. يلا بن عمي عزل. نسى ما جابش معاه كروسة ويجيب معاه الدراري يجرب ليهم واش يجيو قدو ولا لا. سير شوف ليه وجبد. كيدور مسكين مشى كيقلب الجهة الأخرى. هنايا واقيلا بحال اللي شاف الكاميرا عاد راه فراسو جات معانا في الفليم. يلا ولد ما زيد. يلا الدراري اللي وصل معنا الفيديو تاعنا يدير متابعة ويدير j'aime الفيديو، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.